عليكم ورحمة الله وبركاته. للأسف أخوتي، تلقينا خبر الآن في هذا اليوم هذا أن فيضانات اللي ضربت شرق إسبانيا، أن خسائر مادية وخسائر بشرية. المهم أخوتي، شي 62 ولا 61 اللي توفى بعدا، حالة تم تأكيدها. وبالنسبة للخسائر المادية وخسائر أنها السيارات كاع تهرسوا، الشجر كاع مشاو، الشارع في فالونسيا، هادشي مدينة فالونسيا. وللأسف أخوتي، الدنيا راه قصيرة. كنقول لكم أن راه شي نهار تقدر بنادم هو. الحمد لله خلقنا ربي مسلمين وكنعبدوا الله وكنوحدوا الله سبحانه وتعالى. هذه هي الرسالة اللي بغا نوصل، اننا الله يعطينا شي موته مستورة. كما كتشوفوا، في اي لحظة يقدر يجي زلزال، في اي لحظة تقدر تكون غادي ما بك ما عليك. شحال من واحد مات، سكت لي القلب، شحال من واحد دار حادثه. الله يستر. ديما بنادم يطلب السلامة والعافيه، فما يكون غادي يجبد شي واحد الموت، يجبد ليه شي حاجه، يطلب السلامة والعافيه، لان خوتي يقدر في اي لحظة يقدر بنادم يتوفى. كله المكتاب، داكشي اللي كاين. وهذه رسالة اللي بغا نوصلها، انهم 61 شخص اللي توفى في اسبانيا، في شرق اسبانيا فالنسيا. و عيش نهار تسمع اخبار. اول حاجه، باش ما يمحيوش الفيديو، حيت الفيديو تيهضر على الموت، خلي like، خلي باش ما يمحوش الفيديو، لان شحال من فيديو تيمحي تيكون شوية داير هكا. راكم عارفين القانون ديال اليوتيوب، قانون ديال الفيسبوك، ما كيبغوش شي حاجة اللي شي يقدر الفيديو تمحى. المهم، تحياتي لكم من المغرب.